السلام عليكم. غنوريكم اثمنه كاينه عند اواني شعيب وما كاينش في حاله في المغرب كامل. شوية بانيني الثمن ديالها 299 درهم عوض 10000 ريال. براد ديال 2600 غتاخدو غير ب 1200 ريال. مقراج inox الثمن ديالو 60 درهم. hachoir كطحن ربيع، بصله، مطيشه اللحم، كطحن كلشي، الثمن ديالها 130 درهم. كاين عندنا هاد ال bonbonnière كريستاله بالرجيله، الثمن ديالها غير 10 دراهم. جوج طباصل اللي كنا كنبيعو ب 70 درهم نمره 30، رجعنا جوج غير ب 50 درهم، والصغير ديالو 3 ب 1000 ريال. السليله اللي كنا كنبيعو 3 ب 1000 ريال نقصنا ليها في الثمن، وهاد المرة زدنا نقصنا في الثمن ورجعناها ب 5 دراهم بالحق السبت والحد. كاين عندنا كذلك هاد القطبان عوض 30 درهم غتاخذوهم ب 10 دراهم. كاين عندنا كذلك الشوايه عوض 30 درهم غتاخذوها غير ب 15 درهم. كاين عندنا هاد ال pack ديال الماس الثمن ديالو 500 ريال عوض 1000 ريال. كاين عندنا كذلك هاد القطبان روسول 500 ريال عوض 50 درهم. كاين عندنا بزاف ديال العروض وبزاف ديال ال promotions. دائما اجدد الترحاب، مرحبا بكم عند محلات اواني شعيب. كنحلوا من 10 الصباح حتى 10 ديال الليل. هاد الفيديو كنديرو من المحل ديالنا في الرحمه، المحل ديالنا في الرحمة اللي جا مقابل مع ال rond-point ديال 50. علاش سميتها rond-point 50؟ لانها مقابله مع terminus طوبيس النمرة 50. انا غنزوميه دابا. هذا هو ال terminus ديال الطوبيس النمرة 50، فين كاينين هاد الطاكسيات. كتجي لل rond-point كتلقى هنا اواني شعيب، ما بين سناك طريق منتجاج وما بين جوهره، وحدانا كذلك agence انوي. هاد الصوت اللي كتشوفوا دابا كاين حتى عند اواني شعيب المدينه، ورا بنك المغرب، البرنوسي، ورا النيابه، الرباط حدا rond-point المنال، القريعه حدا ال rond-point ديال موالي البونج، والمحمديه جا في الجوطيه في الصف ديال جامع مالي. اللي وصل حدا جامع مالي سول على اواني شعيب. كاين عندنا كذلك المحل ديالنا في حي المحمدي، عندنا جوج محلات، اللي في الطلعة ديال القصريه واللي مقابل مع قهوة تيتانيك. شوف معايا هاد البراد شحال زوين، الثمن ديالو 70 درهم، 1400 ريال، واللي كبر منه 80، 90، 100. كاين عندنا هاد الشميعات الرومانسيين 60 درهم. كاين عندنا السيبوره 50 درهم ولكن خاويه. كاين عندنا التويشيات كيديروا 5 ب 400 ريال، حتى هادو 5 ب 400 ريال، حتى هاد الكوكياجات 5 ب 400 ريال. والطبيصلات كنبيعوا 8 ب 10 دراهم، 8. كاين عندنا هاد les sous-tasses ديال تركيا ب 80 درهم، التويشيات 20 درهم، البلاطو 90 درهم والكبير ديالو 120 درهم، 130، 12 العاشق ب 10 دراهم، ال bonbonnière 3 ب 50 درهم، الكاس فيرزاتشي 3 ب 50 درهم، جوج باكيات ب 50 درهم. وهذا الموديل واعر كنبيعوا ثلاثة الباكيات ب 1000 ريال. عندنا بزاف ديال العروض وبزاف ديال les promotions. الفورنو ديال 12000 ريال كنبيعوه ب 350 درهم، و la marque ايتيمات الاخوان كيف كتشوفوا ها هي واعر واعر تبارك الله، الناس عجبهم بزاف كيف كتشوفوا la marque ايتيمات. كاين عندنا هذا ب 80 درهم، الكيسان 10 دراهم، هادشي كامل لينا 10 دراهم، 10 دراهم، 10 دراهم، 10 دراهم، 10 دراهم، 10 دراهم. بلاطوات رجعنا جوج ب 1200 لاننا وصلنا لبزاف ديال ال partage. رجعنا جوج بلاطوات effet cuir ب 1200. وكاين عندنا كذلك هاد الشوايه رجعناها ب 99 درهم، حتى هي فيها ثمن واعر. مرحبا بكم الاخوان، عندنا حتى خدمة التوصيل. اي واحد كيشوف هاد ال live الاخوان يبارطاجي ال live مع صحابو في ال privé، صيفطوا هاد ال live لصحابكم كاملين في ال privé باش حتى هما يجيو ياخذوا الكيسان ب 60 درهم واعرين، زواقه واعرة. وهادو ب 70 درهم واعرين الاخوان. شوف وهادو ديال الرخامه عوض 3600 غتاخذوهم ب 80 درهم. كون غير درتي لينا شي giveaway قريب غندير لكم giveaway واعر قريبا. كاين عندنا الترموسات واعرين غادي نبيعوا لكم جوج ب 99 درهم. كاين عندنا الباربيكيو بالرجيله ديالها ب 150 درهم مع باكية الكيسان فابور. شوية ايتيمات كبيرة ب 149 درهم ايتيمات. كاين عندنا blender كاس ديال الزاج كطحن الثلج مع كاس ديال العطريه، الثمن ديالها 199 درهم مع باكية الكيسان فابور وباكيه كذلك كيسان ديال الاتاي فابور. كاين عندنا كذلك طحانه ديال الكفتة، الثمن ديالها 150 درهم. عندنا les paninis، les hachoirs، cocotte كدير 140 درهم. كاين ما يدار، ما غنطولش عليكم هذا ال live، غنقول لكم نتلاقاو معكم غدا مع 10 الصباح حتى ل 10 الليل، السبت والحد نايضه بالعروض في محلاتنا كاملين، سواء في المدينة ولا في البرنوصي ولا في القريعه ولا في المحمدية ولا في الحي المحمدي ولا في الرباط. هاد ال live اللي كتشوفوا صيفطوا لصحابكم كاملين. غتكليكي على هاد السهم اللي هنا، ها هو ها هو، وغتصيفطوا لصحابكم كاملين الاخوان كلشي، ودير envoyer. يلا كلشي صيفط هاد la vidéo صحابو كاملين، صيفط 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 الاخوان le maximum ديال partage باش الناس يجيو يستافدوا من هاد العروض الزوينه. شوف 20 درهم، 20 درهم بالرجيله ديالها، 20 درهم plat. شوف هاد الطبيسي شحال واعر فيرزاتشي، 40 درهم باليدين ديالو، حتى هذا 40 درهم واعر. شوف حتى هذا 40 درهم. طاجين 20 درهم، هادو ثلاثة ب 20 درهم. المهم داكشي زوين بزاف، les cages، les plateaux، les thermos، les paninis، المقالي، كلشي كلشي كاين الاخوان الشباب. هاد les paninis كلهم غيرجعوا ب 299 درهم. شوف محسن، هاد les paninis اخويا كاملين بلا ما نبينهم كلهم غيرجعوا ب 299 درهم. هاهم دايرين لهم 350، كلهم غيرجعوا ب 299 درهم كاملين. بانيني شوايه كلهم غيرجعوا ب 299 درهم كاملين. حنا كنا دايرين لهم promotion انت شوف كنا promotion درنا لهم، حنا كنا دايرين لهم 7800، حتى هادو غيرجعوا ب 299 درهم. كلشي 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 كلشي. يلا تبرعوا ليا مع راساتكم الاخوان. اواني شعيب الرحمه، المحل ديالنا في الرحمة جا مقابل مع ال rond-point ديال الطوبيس النمرة 50 حدا terminus الطوبيس النمرة 50. نتلاقاو معكم الاخوان غدا مع 10 الصباح، ما تزابيوش، اجيو تستافدوا من ارخص محل كيبيع لكم الاواني المنزلية في المغرب، ارخص محل كيبيع لكم الماعن ديال العيد في المغرب، ارخص واحسن محل في المغرب كيبيع لكم الهمزة وال solde الحقيقي. ما سخيناش بكم، نتلاقاو معكم غدا ان شاء الله مع 10 الصباح في جميع محلات اواني شعيب.